شريتي مثلا تلفازه جديدة سامسونج، يعني اي classe كيف ما بغات تكون، يعني classe 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6 ولا 7 ولا 8 ولا 9، المهم كاع les classes ديال سامسونج تقريبا اللي كاينين، وبغيتي تعرف واش هذيك التلفازه ديالك يعني فايت لشي واحد خدمها. مثلا نفترض انا شريتها مثلا، وهذاك اللي باعها ليا مثلا بكارطونتها وجديدة وبالفاكتوره والمسائل، واش فايت ليه كان مخدمها او لا مثلا عطاها لشي واحد خدمها وردها ليه. يعني التلفازه normalement ما خاص حتى واحد يكون خدمها قبل منك، لانها تتكون فيها ال garantie. غادي تمشي مباشره، غادي تورك على info menu mute power، غادا تطلع لك قائمة بحال هكا، غادي تلقى خير الله ديال الكتبه. اللي تيهمني في الكتبة هو التاريخ ديال التشغيل ديال التلفازه. مثلا مول المحل سيالك التلفازه هذه، عقل على التاريخ اللي سيالك فيه ديك التلفازه، غتجي غتلقى نفس هذاك التاريخ هنا. الا لقيتي شي تاريخ قبل من هذاك التاريخ، عرف ان التلفازه déjà خدمات.